Voilà. مسيرة في تونس، Forum social mondial 2015. راهم يمشوا ويعيطوا والشرطة تحمي فيهم. هاوليك شرطي، ويعيطوا والحرية في تونس ville، la capitale. كاع les nationalités، القوار، العرب، الشناوة، كلش. راكي يا جزائر. تونس تونس حرة حرة، تونس تونس حرة حرة، والإرهاب على برا، تونس تونس حرة حرة، والإرهاب على برا. Voilà، الشرطة تحمي المسيرة، ما كاش مشكل في تونس. الناس الشرطة في خدمة الشعب والأمن. الله يسلمك يا معلم، صحة. راهم يمشوا لاباس عليهم. الجزائر تحط رجلك برك يرفدوك. Voilà. Monsieur distribue des tracts. Pardon, Vous avez un événement? Oui, demain, atelier pendant le forum social. Ok, merci. L'heure et l'adresse. Au revoir. Voilà. Monsieur distribue des tracts tranquillement. واحد ما يقلقو، دير كيما تحب. راهم ليك manifester ويعيطوا، ما كان حتى مشكل. كان لا ايادي خارجيه، لا مساس باستقرار الوطن، لا حتى شيء. الناس تحتج و normal، ما كان لا خراب لا تخريب لا يقول لك تخلطوا. يدخل manifester يقول لك راك تخلطوا.